Thank you. As you are. And out. I'm just so excited. Each girl was considered not only for her beauty and poise, but also for her personality. الجديد في الدفعة الأخيرة من الوثائق، وبحسب تقارير صادرة عن مؤسسات إعلامية مثل TMZ وصحيفة التلغراف البريطانية وصحيفة الجارديان، أنها احتوت على ادعاءات صادمة طالت شخصيات سياسية ومالية وإعلامية بارزة على رأسها الرئيس الأمريكي دونالد ترامب. السؤال هنا: ماذا تقول هذه التسريبات؟ وما علاقتها بالتطورات السياسية الجارية حالياً في إيران وغزة والأراضي المحتلة؟ أولاً، أحد أكثر الملفات إثارة للجدل والذي تصدر النقاشات على منصة X هو ملف يحمل اسم EFTAF 01660679.pdf. يتضمن هذا الملف إفادة منسوبة لفتاة قالت إن عمرها كان ما بين 13 و14 عاماً عندما تعرضت بحسب ادعائها لانتهاكات جسيمة منسوبة إلى دونالد ترامب تعود إلى فترة زمنية تتراوح بين 35 و 35 عاماً. وتشير الإفادة إلى أن هذه الوقائع جاءت ضمن إطار أوسع من الانتهاكات التي ذكر أن جيفري إبستين كان طرفاً رئيسياً فيها داخل إحدى غرف الفنادق. في إفادة أخرى واردة في الملف نفسه، ذكرت فتاة ثانية أنها تعرضت لسلوك قسري منسوب إلى ترامب في ولاية نيوجيرسي. وبحسب روايتها، تطورت الواقعة إلى اعتداء جسدي مباشر قبل أن تتعرض لاحقاً لانتهاك آخر منسوب إلى جيفري إبستين. الوثائق، وتحديداً في الصفحتين 5 و6، تشير إلى أن ترامب كان يستضيف تجمعات خاصة في منتجع مارالاغو بولاية فلوريدا تحت اسم كالندر جيرلز. وتزعم الإفادات أن إبستين كان يجلب فتيات قاصرات إلى هذه التجمعات، حيث كان يتم التعامل معهن ضمن نظام منظم قائم على الاستغلال وصف في الوثائق بأنه يشبه آلية المزادات. الأكثر خطورة بحسب بعض التسريبات هو الادعاء بأن ترامب كان يشارك بشكل مباشر في عملية تصنيف الفتيات داخل هذه التجمعات من خلال ممارسات غير قانونية بهدف تحديد كيفية توزيعهن على الحضور. وتتضمن هذه الإفادات ذكر أسماء شخصيات بارزة حضرت تلك التجمعات، من بينهم محامون وشخصيات عامة، لكن القصة لا تتوقف عند هذا الحد. الوثائق وسعت نطاق الأسماء لتشمل الملياردير الأمريكي إيلون ماسك مالك شركتي تسلا وسبيس إكس، حيث ورد أنه كان على تواصل مباشر عبر البريد الإلكتروني مع جيفري إبستين عام 2013. وبحسب رسالة منسوبة لماسك وموجودة ضمن الوثائق، فإنه استفسر عن التوقيت المناسب للزيارة ليرد عليه إبستين بعرض ترتيب وسيلة نقل خاصة. ويأتي ذلك رغم تصريحات سابقة لماسك أكد فيها أنه لم يلتقي بإبستين أبداً. اسم بيل غيتس مؤسس شركة مايكروسوفت ورد هو الآخر في الوثائق، حيث نسبت إلى إبستين ملاحظات كتبها لنفسه زعم فيها أن غيتس واجه مشكلات صحية بعد ارتباطات مشبهة، وأنه طلب مساعدة طبية سرية عبر إبستين. وعقب نشر هذه الادعاءات نفى بيل غيتس الأمر بالكامل، واعتبره معلومات كاذبة تهدف إلى تشويه سمعته، مؤكداً أن تلك الملاحظات تعكس فشل إبستين في بناء علاقة مستمرة معه. سادساً، مكرر في الوثائق، الملفات الجديدة أعادت ذكر أسماء أخرى، من بينها اسم كيفن وارش الذي أعلن دونالد ترامب مؤخراً ترشيحه لمنصب رئيس البنك الفيدرالي الأمريكي. ويأتي ذلك في ظل خلاف ترامب مع الرئيس الحالي للاحتياطي الفيدرالي جيروم باول، وسعيه لاستبداله بشخص ينسجم مع توجهاته الاقتصادية، لا سيما فيما يتعلق بخفض أسعار الفائدة. وبحسب الوثائق، فإن اسم وارش ورد ضمن ملفات إبستين، ما أضاف بعداً سياسياً بالغ الحساسية. الملفات تضمنت صوراً ومقاطع مرئية لنساء بوجوه ظاهرة، ما أثار انتقادات واسعة لوزارة العدل الأمريكية بسبب عدم اتخاذ إجراءات كافية لحماية هويات الضحايا. ومن بين المواد التي أشير إليها ورد اسم الأمير أندرو، أحد أفراد العائلة المالكة البريطانية. وبحسب ما نشر، أعادت هذه المواد فتح ملفات اتهام سابقة كانت قد تقدمت بها الضحية فيرجينيا جوفري، والتي تحدثت عن انتهاكات منسوبة إلى جيفري إبستين عندما كانت قاصراً. الأمير أندرو نفى تلك الاتهامات رغم اتخاذ إجراءات لاحقة بسحب ألقابه ومهامه الرسمية. صحيفة التلغراف البريطانية نشرت تفاصيل عن مراسلات إلكترونية تعود إلى عام 2002 بين ميلانيا ترامب زوجة دونالد ترامب وبين غيسلين ماكسويل شريكة إبستين والمتهمة بإدارة شبكة استغلال. تشير المراسلات إلى وجود تواصل ودي بين الطرفين تضمن إشادة ميلانيا بمقال صحفي تناول جيفري إبستين وطلبها استمرار التواصل عند عودة ماكسويل إلى نيويورك.
كما تذكر الوثائق أن ميلانيا ظهرت في عدة صور مع جيسلين ماكسويل، وفي صورة واحدة على الأقل مع إبستين إلى جانب ترامب، وهو ما اعتبرته الصحيفة مؤشراً على علاقة قديمة بين إبستين ودائرة ترامب. وبحسب ما أشير إليه فإن هذه ليست كل الوثائق، فالملايين التي تم الإفراج عنها تتضمن أيضاً إشارات إلى مسؤولين من دول عربية لم يتم الكشف عن تفاصيلهم حتى الآن. السؤال الأهم: لماذا الآن؟ توقيت التسريبات يتزامن مع عودة القصف الإسرائيلي العنيف على قطاع غزة، رغم الحديث عن بدء مرحلة ثانية من اتفاق تهدئة يرعاها ترامب نفسه، في ظل صمت أمريكي لافت وسقوط أكثر من 30 شهيداً. كما يتزامن مع تقارير تفيد بأن ترامب لا يرغب في الانخراط في ضربة عسكرية كبرى ضد إيران، في وقت تضغط فيه إسرائيل باتجاه تصعيد شامل حتى لو ترتب عليه خسائر كبيرة، بهدف إسقاط النظام الإيراني وإعادة تشكيل موازين القوى في المنطقة. الخلاصة: ما يحدث لا يبدو صدفة، وحتى لو ثبت لاحقاً أن بعض هذه الادعاءات غير صحيحة، فإن تأثيرها السياسي والإعلامي قائم بالفعل، ويؤدي الغرض الذي صمم من أجله: الضغط والابتزاز وإعادة توجيه القرار. وفي النهاية يبدو دونالد ترامب اليوم محاصراً بين ملفات دولية ملتهبة من الأمام وملفات ضغط ثقيلة من الخلف. إيران أمامه وملفات إبستين خلفه، ومعها ملفات أخرى لم يكشف عنها بعد. الاختيار صعب لكنه حتمي، والجهات التي جاءت به تعرف جيداً كيف تستخدمه وبأي أدوات تضغط عليه. تكون قاعد لا ليك ولا عليك، فجأة الدنيا تقلب وتبقى أنت في النص، والفضيحة تضرب والكارثة تنفجر، وتكتشف في الآخر إن البرتقاني اتسرب له مستند خطير، وثيقة بتكشف قدام العالم فضايح مدفونة من سنين، وتأكد إن رئيس أقوى دولة في العالم ماشي بالعربية شمال دايس بنزين على الآخر ومش ناوي يقف. عارف يا عزيزي المشاهد إنك اتحمست، وعارف إنك دلوقتي عايز تعرف الحكاية من أولها؟ علشان كده الحلقة دي معمولة مخصوص علشانك، وطبقاً للتوقيت المحلي لقناتنا حان الوقت نفتح الملف ونحكي القصة كاملة من غير تلميع ومن غير تجميل. في الأيام اللي فاتت طلع سؤال غريب ومثير: هل ترامب سحلية ولا ضفدعة؟ من وجهة نظر الكاتب والمفكر البريطاني ديفيد آيك، ترامب سحلية بشرية. مش بس كده، في أسماء تانية كتير قالها وهقولك عليهم بعدين. لكن من وجهة نظر شخص متواضع زيي، ترامب نمس كبير، تمساح عايم في بحر من الجنس والليالي الحمراء. ومن هنا تعال أحكي لك على الذي منه.